السلام عليكم المشاهدين الحباب، اش عاودوا؟ كلشي بخير، بارك عواشركم، كلشي بخير. نتوما الخوت من الاحسن بدلوا les plaquettes، كون باقي فيهم ما يدار، ماشي تيوصلوا لهاد. شوف راه ال disque تا هو كيتاثر الخوت، ديما يبان لكم ال frein شوية خوا، شونجيو les plaquettes. شوفوا هانتوما، وحاولوا في التزيار ديال السلسلة يكون داكشي réglé بحال هنا، فهمتوا؟ ال réglage بحال هنا بحال لهي، باش ما يكونش واحد ال décalage هنا. نتوما الا لاحظتوا على ال plaquette، شوف كاينه واحد الماكلة من هنا، شوف عوجه الفوق، لا شوف هانتوما شوفوا هنايا عامر وهنايا خاوي. شوف يعني حتى ال décalage ديال السلسلة ملي تكونوا باغيين تزيروها تكون رويده. هانتوما شوفوا هادي مديكاليه، شوف فهمتوا الخوت؟ حتى هي كتاثر على les plaquettes وعلى ال disque كيتكال، يعني ديما كيكون العكس، ما كيكونش direct مقال. يلا الله يعاونكم الخوت، تنكملوا ان شاء الله.